السلام عليكم نجومي، كي دايرين؟ بخير، تصبحوا تربحوا ان شاء الله. كي دايرين؟ اش كتعاودوا مع الصهد هذا؟ المهم حنا روتين ديالنا كما ديما، كنوض مع الصباح، الصلاة ضروري، نلعبوا شوية مع قطيطات، كندير شوية الاجواء في الدار، كنحيدوا الملل، كنحاربوا الملل في هاد الصهودات هادو. المهم مرة مرة هكا كنخلقوا الاجواء. دابا ما كاين لا قرايه والو، كنحاولوا اننا شي مرة نخرجوا مرة. المهم هنايا كما ديما روتين عادي، كتغسلي السنان، كتوجدي راسك النهار كامل، حيت النهار كيدوز طويل تبارك الله. موراها كتجمعي الدار كما ديما، الجمع ديال الدار. حنا البنات لا حول ولا قوة الا بالله، حنا كنقولوا يا ربي تموت الكوزينة، يا ربي تسالى الشغل. المهم كل حاجة كترديها لبلاصتها، اكيد التفاصيل صغيرة كتبدل بزاف في الدار. هنايا لي زارات ضروري خصهم يتنقاو مرة مرة، حيتاش الميكروب وداكشي. دابا الشميشات عطا الله يوميا نبقاو نشمشو. الجريدة كذلك، اللي عنده مثلا هكا شي نبيتات في السرجم ضروري الماء. الصباح بكري فاش كتنوضي وقبل المغرب مثلا ولا مور المغرب راه مزيانه، يعني كيبقاو خضر شوية كيشدو، واخا شوية الصفوري صراحة كتبان. وهنايا طبيعة الحال هنايا كيكة وجدتها، كنغامر وصافي، حيت زعما ماشي شي حاجة في الكوزينة. المهم مرة كنضرب مرة كنزقل، واخا غرقتها صراحة الشكلاط جات ملدمه بزاف مع داك الزيت اللي فيها، صافي غرقتها. موراها عطيت القطيطه اللي عندي حتى هي كدير حقه في الصداع، خاصك ضروري قال لك تعطيها تاكل. موراها كما كتشوفوا كندير مرة مرة المساج للوجه، كنحاربوا شوية التجاعيد ما امكن. حنا البنات ضروري فين هادشي ما كيتحش منا. ايوا هاد اللبسه هادي كنوريها لكم فرحانة بها، زعما كاينه صدقات واحد النهار صدقات لي لبسه من المحل، حيت المحلات يا لطيف كتمشي عند هذا تمشي عند هذا والو تصدق لك شي لبسه زوينة كتندمي عليها. المهم مزيان، المهم باش شوية نتساراو. هنايا الشموشات عرفتي ما يمكنش هاد النهار هذا شحال الشمس. المهم تسالت شي مشيت جيت مرجان، لقيت هاد الصبيغه هادو كما كتشوفوا راني شريت منهم شي وحدين جربهم على الله وعسى نمشي ندير شي كارثة. مورا كما كتشوفوا العشية في الليل فاش رجعت درنا شي بسبوسه كيكة، كحسبوا كيما بغيتو. المهم كطلع في الفران شوف الدار شكون هي. المهم شي حاجة حلوة، شي حاجة تحيدو بشي شوية، حيت دابا الصيف كتبغي تاكلي الحاجة الحلوة، شي حاجة منعشه باردة. حكيت شوية ديال الليمون، البيض، السكر، المهم خلطت داكشي، درت عليه الدقيق. المهم المقادير غنحط لكم ان شاء الله في صندوق الوصف ولا فوطو في الاخر تلقاوها. المهم داكشي عبارة اي حاجة كنشوفها ترند او شي حاجة مثلا في تيك توك او لا يوتيوب كنجربها صراحة كتصدق، يعني غير ماشي شي حاجة صراحة في الكوزينة، كاين مرة مرة هكا كنشارك، كنحاول انني نجرب شي حاجة صافي. كدهني، كتحاولي انك تدهني. واحد النصيحة بالنسبة اللي كيديروا في هاد البايركس هادو، من الاحسن يديروا غير الزبدة، ما كايناش الدقيق وداك شي حاجة واحدة اخرى. بغيتي ديري الدقيق من الاحسن ديري شوية، ولا ديري الكوك. الكوك مثلا كتشريه هكاك ناشف، ولا داك المدم عادي. المهم على الاقل داك الناشف حتى هو زوين صراحة، كيجي بحال الدقيق، كتعاود تضربيه وكترشيه فوق داك البايركس، راه كيجي بحال الدقيق وكيعطي واحد البنه واعرة. جربوها غتحمقوا على هاد القضية هادي. انا ديال الصراحة ديال ولات معتمدة عندي. هنا كنحضر ال sirop ديالو، ضروري خصها تشرب ال sirop، كتجي زوينة صراحة. بالنسبة لل sirop راه نفس الكيكه ولا البسبوسه راه كتجي زوينة. هنايا كنوريكم واحد الكارثة درتها، قال لك جاني الجوع، الحلاوة ما كفاتنيش، بغيت ندير واحد اللازانيا ولا شنو كيسميوها. المهم داك القرعة اللي كديري فوق الفرماج وداخل ديالها الكفتة. المهم نتوما كتشوفوا، كنحاول اني نشرح يدي بينتك ما كنبين الوصفة، ولكن طبيعة الحال بحال ديما شي صدق شي ما كيصدقش. المهم حاولت انني غير نشوف كيفاش ندير نقاد شي شوية، نصلح الاغلاط اللي درت ديك الكارثة درت، ولكن موراها كما كتشوفوا راني حطيت لكم الفوطو، وفي الاخر درت شلاضه. المهم هنايا الوصفة اللي درت معكم المقادير ديالها خذوها وبالصحه، حتى تجاوبوا ان شاء الله في ال commentaire تقولوا لي كي جاتكم. شكرا بزاف، بزاف ناس كيكتبوا لي كلمة زوينة في التعاليق، شكرا لكم بزاف وبسلامه عليكم. ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساونيش من الاشتراك وتفعيل الجرس، وكلمه في حقه زوينة، كلمة حقه في حق تديوش على صوتي، سيروا ان شاء الله كتبوها لي في التعاليق ونجاوبكم بطبيعة الحال. انا الا كان شي نصيحه، الا كان شي اقتراح، الا كان شي حاجة بانت لك في المحتوى خصها تبدل، شي حاجة واحدة اخرى قولها لي ان شاء الله. المهم القطيطه ديالي حتى هي خاصها ضروري دير النبيش، كتسلم عليكم حتى هي. يلا بسلامه عليكم، bye bye.